يلعبها في الجهة اليمنى إلى اللاعب محمد نامي. هنا رادوي، يلعبها رادوي إلى الأمام، جول! جول! هذا ما نتحدث عنه. ليون بيو يسجل هدف ثالث. لاحظ رادوي لعبها بشكل ممتاز وجميل ليأتي الاستكمال من جانب اللاعب ليون بيو، اللاعب الذي يسجل هدف المباراة الثالث لمصلحة نادي الهلال. الهدف الثالث عن طريق الكوري الجنوبي، اللاعب ليون بيو، اللاعب الذي أكمل المشوار، مشوار الروماني. اللاعب رادوي وسجل منها الهدف الثالث ليتقدم الهلال ب3 أهداف مقابل هدفين، وهذا